السلام عليكم طلاب، شلون صحتكم؟ إن شاء الله بخير. هذا المختبر الثاني، مختبر الكلينيكال فارماسي الثاني، اللي حيكون موضوعه مثل ما قلت لكم بالمختبر الأول الكف. ومثل ما اتفقنا إنه الكف يعتبر condition أو symptom for many underlying diseases، يعني هواية أمراض ممكن يسوي لنا الكف. ولذلك احنا طبعا لذلك احنا مهتمين بيها. والكف لها مختبر خاص، واللي هي طبعا دائما تكون associated with ال common cold. فنخلي ببالنا مبدئيا قبل لا نبلش بالفيديو حتى لا تصير عندكم misleading، لأنه بيه هواية حكي فيما يخص ال عفوا الحالات الريفيرال اللي ما نعالجها احنا، حتى ما يصير عندنا misleading من البداية. الكف اللي نقدر احنا نعالجها فقط اللي هي associated with viral infection يعني with respiratory viral infection، مثل ال common cold. ما عداها فتحتاج إلى referral، وراح نستعرض أهم الحالات اللي ممكن نشوفها، أو ال most common cases اللي associated with cough اللي ممكن نشوفها بالcommunity pharmacy. مثل ما قلت لكم، أنا تعاريف ما اشرحها بالفيديو، او لا تاخذ وقت ثاني مكتوبة، وما راح اضيف لها اي شيء. يعني اللي نريد نعرفه فقط انه اكو ثلاث انواع رئيسية من الكف تفيدنا بالديفرنشال دايجنوسيس، يعني انه احنا شلون نوصل الى التشخيص الصحيح. فعندنا البرودكتيف او الويت كف، وعندنا نون برودكتيف او الدراي كف، وعندنا تشيستي اللي هي يعني تحس انه اكو سبيوتم بس ماكو، بس من يقح المريض ما يطلع سبيوتم. اوكي، نسميها تشيستي. نجي على الامور اللي تفيدنا بالكويستشنينج او بالكوميونيكيشن بالبروبينج. اول شيء الديوريشن، اذا كانت عبر الاسبوعين فتحتاج الى ريفيرال، لانه احنا اتفقنا ببداية المختبر انه نعالج فقط الكف اللي هي associated with common cold. بما انه ال common cold ما يتجاوز ل 14 يوم، فاي كف تتجاوز ل 14 يوم او الاسبوعين نعتبرها referral. نجي على nature of cough، dry or wet. إذا كان wet فنسأل على ال color of the sputum، مثل ما سألنا على ال color of nasal secretions فيما يخص موضوع الساينسايتس. إذا تذكرون من قلنا ساينسايتس اكو هم ايضا نوعين، فايرال وبكتيريال. بكتيريال اذا كان الميوكس لون اصفر او اخضر فاحتمال يكون بكتيريال، فنسوي له ريفيرال. نفس الحالة هنا الكلر سبيوتام اذا كان اصفر اخضر او رستي. رستي يعني هنا معناته بيدم. اوكي، ايضا اكيد حيكون يحتاج الى ريفيرال. associated symptoms. هسه نجي على الحالات، او يعني طبعا هنا احنا ما نقدر نجزم 100% انه هاي الحالات هي حقيقية اللي احنا نشوفها، بس اذا كانت الكاف associated with السيمتومز هاي اللي راح نحكي بيها، اللي هي كل سيمتوم الى حالة يشير الى حالة معينة، بس اللي يجزم بهذا الموضوع هو الطبيب او المركز التخصصي او المستشفى او المركز الصحي وهكذا. مبدئيا او اول حالة اللي هي تي بي tuberculosis. شو راح نعرف او شلون نشك ان المريض عنده تي بي؟ اذا كانت الكف associated with fever night sweats يعني تعرق بالليل، weight loss يفقد وزن، hemoptysis يعني sputum containing blood. زين، may indicate TB. طبعا ما نقدر نجزم 100%، بس من خلال هذا الهيستوري نتوقع انه المريض ممكن عنده شنو؟ TB. وبهيك حالة يحتاج المريض طبعا اكيد الى ريفيرال. حتقول لي وين الريفيرال؟ يا اما اخصائي الريسبيراتوري ميديسن، يا اما مركز صحي، يا اما الطوارئ. نجي على الحالة الثانية واللي هي ايضا شائعة، الاسمة او الربو بالعربي، طبعا اسمة.
A recurrent nighttime cough, especially in children with or without wheezing, may indicate asthma. طبعا اكيد احنا ما حنقدر نكون نجزم انه اسمى او لا، لانه الاسمى كتشخيص تحتاج الى حساب لللنج فانكشن وبعض الفيزيكال والفيزيكال انفستيجيشن واللاب انفستيجيشنز. اوكي، فطبعا ايضا هذا من اختصاص الريسبيراتوري ميديسين ومن اختصاص المستشفيات. زين، فاحنا بالنسبه لنا ليش نقول على التشيلدرن او ليش نحكي على الاطفال؟ لانه الاسمى هو childhood condition، يعني دائما يصير الاسمى او childhood disease. دائما الاسمى، يعني اذا المريض عنده اسمى فما راح يكتشفه بال30 وبال40 سنه من عمره، يكتشفوه باول 5 أو 6 سنوات من حياة الطفل. اوكي، فاي شخص، يعني اي اب او ام او طفل صغير يعني تشوفه بالصيدلية حسيت انه الكف بيها paroxysm at night، حسيت انه المريض عنده ويزنج او ما عنده ويزنج، مرات تكون تشيستي، مرات تكون دراي كف. زين، بس بهيجي حالات بالاسمى حتقولي شلون راح اعرف انه هي مو، يعني ما نقدر نعالجها؟ ما راح تكون associated with common cold، ما راح تكون associated with viral infection اذا ما كان common cold، ما راح تكون associated with external factors، يعني مثلا يعني نتعرض الى corrosive vapes، يعني مثلا خلينا نقول غاز متطاير مثلا من كحول او عفوا من مادة عضوية، مثلا حامض عضوي او مادة قلوية قوية ممكن تسوي irritation. طبعا من الهيستوري ناخذها من المريض. ما راح تكون، واكيد بيج حالات راح تتجاوز الاسبوعين، واحتمال قوي يكون البيشنت مجرب فد انتيتوسيف او مضاد مال القحة لمدة 14 يوم او اكثر من 14 يوم without any benefit، فبيج حالة احنا راح نشك بالاسم. وطبعا ممكن نشوف الفاميلي هيستوري، يعني الفاميلي هيستوري من درجة أولى طبعا أكيد، حتى لو كان درجة أولى، حتى مثلا إذا كان أخوال أو أعمام، إذا أكو أكزيما، أسما، هاي فيفر، هذني الأوتو إميون ديزيزز احتمال قوي يكون associated ويا السبرينجز، يعني الأحفاد مثلا أو الخلف، ممكن يصير عندهم أسمى إذا كانوا الأعمام والخوال أو الأب والأم عندهم واحدة من هاي الأمراض. cough with frothy sputum, breathlessness, especially in bed during the night, may indicate heart failure. الهارت failure هو عجز عضلة القلب. يعني راح تاخذون ان شاء الله بالكورس الثاني كلينيكال فارماسي ان شاء الله بالنظري، وراح تتعرفون على الباثوفيزيولوجي مالت المرض. من حتعرفون الباثوفيزيولوجي مال المرض راح تعرفون ليش اكو فروثي سبيوتم. طبعا هو بسبب ضعف عضلة القلب، فراح يصير عندنا congestion باللنج، وممكن يصير عندنا congestion بالبودي بصورة عامة. زين، تبادل الاكسجين باللنج حيكون ضعيف، فاحتمال انه الريد بلاد سيلز تبدي تعبر لللنج، يعني بالاماكن يصير بيها غاز اكسشينج. تمام، فلذلك تشوف السبيوتم يكون فروثي، يعني مثل الوغف وبنقاط حمر. اذا اريد نتاكد اكثر انه البيشنت ممكن يكون عنده هارت فيلير هو ما يدري بنفسه، نساله عن الفيزيكال اكتيفيتي، مثلا من يصعد درج يتعب، قبل كان ما يتعب هسه قام يتعب، من يمشي مسافات طويله يحس بتعب ويلهث، يحس نفسه يحتاج اكسجين اكثر. هذا ايضا من علامات الهارت فيلير. طبعا ايضا ممكن نسأل عن السوولن انكل، لانه اغلب مرضى الهارت فيلير مثل ما قلت لكم صار عنده
تنجسم بالبودي، فاحتقان بالجسم. وين تتجمع السوائل؟ تتجمع السوائل بالأقدام أو بالكواحل، بالأنكل، swollen ankles. يعني دائما نشوف يبدي يحس إنه رجله بدأت تكبر، لازم يغير قياسات الأحذية مالته. زين، نجي على البوست نيزل دريب. بوست نيزل دريب ممكن نشوفه بالساينوسايتس اللي احنا حكينا بيها ذيك المرة، انه دائما يحس نفسه عنده فد سكريشنز يضطر انه يبلعها، فتنزل على الفارنكس واللارنكس، تسوي irritation، تحفز الكف ريفلكس. بهيج حالة اكيد البيشنت اذا كان عنده كرونيك ساينوسايتس يحتاج الى ريفيرال، لان هي ساينوسايتس يا اما تكون associated with الكومن كولد وما تتجاوز 14 يوم اذا كان فيرال وتروح، اذا عبرت 14 يوم معناتها انه هي اما بكتيريال يا اما كرونيك ساينوسايتس. نجي على الووبينج كف او السعال الديكي اذا سامعين به. طبعا هذا بكتيريال انفكشن، والمسبب مالته اسمها بورتوديلا بيرتوسز. البكتيريا طبعا نشوفها اكثر شيء بالاطفال. chest pain، shortness of breath، wheezing، والسعال يكون مثل صوت صياح الديك، يسموها الووبينج كاف. كروب ايضا نشوفها اكثر شيء بالاطفال. usually occurs in infants، يعني اللي الاطفال اللي اعمارهم جوا ال 12 شهر نسميهم infants. المفروض تعرفون neonates نقصد بيهم اللي عمرهم 30 جوا 30 يوم. infants من بداية الشهر الثاني الى حد نهاية السنة الاولى، يعني اول 12 شهر نسميهم infants. the cough is harsh barking، يعني تحس مثل صوت النباح بيها barking. and paroxysmal، تشتد ايضا على باوتس، يعني خلينا نقول موجات، تجي مثلا موجة من القحة على الغفلة ويسكت لفد 10 دقائق او 5 دقائق ويرجع مرة ثانية موجة من القحة. and the child often has difficulties in breathing and stridor noisy inspiration، يعني صوت الانسبيريشن، يعني خلينا نقول الشهيق، تمام، بصوت طرقعة، يعني تحس كأنما اكو طقطقة تصير اثناء الانسبيريشن. Crop usually develops a day or so after the onset of cold-like symptoms. إذا أردنا نتأكد أكثر طبعا بعد ما نسمع هاي القحة أو من خلال سؤالنا للأب والأم إنه صوت القحة وهل تجي على شكل موجات، نسألهم إنه هل قبلها صار عنده رشاح أو صار عنده نوع أو صار عنده سنيزنج أو صار عنده سور ثروت، يعني صعوبة بالبلع، حسيت الطفل عنده صعوبة بالبلع، أو مثلا ما يتقبل يشرب الممة، لأنه طبعا أكيد الإنفانت ما يقدر يحكي، فما راح يقول أنا بلاعيمي توجعني. إنزين، فحنسأل الأب أو الأم، يعني الريلاتيف، إذا كانت الرضاعة مالته طبيعية، لو صار عنده يعني بدأ يتجنب الرضاعة. من يبدي يتجنب الرضاعة معناتها إنه عنده صعوبة بلع. طبعا الكروب هو يعتبر ايضا فيرال انفكشن. زين، ليش ما نعالج الكروب؟ الكروب دائما يعني يحتاج بالمانجمنت مالته الى هوسبيتاليزيشن، مرات يحتاج المريض الى اكسجين او يحتاج الى فنتليتر، وفي اغلب الاحيان يحتاجون بالبروتوكول مالت المانجمنت ستيرويدز، والستيرويدز هي prescription only medication. واعتقد في بعض الحالات يعني السيفير كيسز يعطوهم اي في ستيرويدز مثل الاي في بريدنيزولون او اي في ديكساميثازون. زين، نجي على الجيرد هنا بهذا المختبر حطيناها كحالة تسوي شيء اسمه سيدو اسماتيك كف. سيدو اسماتيك كف الجيرد، بس عندنا مختبر خاص بالجيرد وخاص بالهارت بيرن، يعني خاص بالمشاكل الاستومك. زين، الجيرد طبعا كتعريف هو الجاسترو ايزوفيجيال ريفلكس ديزيز،
وهذا من اسمه واضح انه محتويات الاستومك يصير بيها ريفلكس على الإزوفيغاس يعني على المريء. هاي الريفلكس ممكن يوصل لحد الفارنكس او اللارنكس، هاي المنطقة اللي هي ممكن تسوي irritation وممكن تسوي كف ريفلكس. زين، ف هنا هسه ما راح نعالجها بهذا المختبر، يعني راح نعتبرها ريفيرال، بس على المختبرات الجاية من نناقش موضوع الجير حنشوف انه احنا عندنا OTC مانجمنت لهاي الكف او لهاي الحالة، لان هي هاي الحالة هي مسؤولة عن الكف. شلون نتأكد انه المريض عنده سيدو اسماتيك كف؟ هذا طبعا مصطلح ممكن تشوفوه في يوم من الايام، من تقرا او تسمع سيدو اسماتيك كف يجي ببالك انه هي جير، ما مكتوب هنا، بس خلوه ببالكم for future. سيدو اسماتيك كف ممكن اللي هي الكف associated with gastroesophageal reflux disease. طبعا الكويشننج او خلينا نقول السيمتومز اللي هي associated with هاي الحالة، انه الكف تكون دائما اثناء الريكمبنت او supine position، يعني لما يكون المريض نايم على ظهره. with heartburn may indicate gastro او GERD which may be improved by antacids or H2 receptor blockers مثل الزانتاك، الرانتيدين، سامتيدين، فاموتيدين وجماعتها، او PPI proton pump inhibitor. ايضا راح نجي نحكي بها، قلت لكم بالمختبر مالت الجير. المهم، فالمريض اذا اجاك وشفت انه القحة not associated with اذا كانت القحة not associated with viral infection والمريض ما عنده المشاكل اللي ذكرناها مسبقا، زين، فاحتمال يعني خلي ببالك انه ممكن تكون بسبب الجير. فنسأله على المشاكل الاستومك، هل عنده هايبر اسيديتي، يعني عنده حموضة دائما ياخذ انتي اسيدز، ورا ما ياكل اكلة كبيرة دائما يحس انه عنده ريجرجيتيشن ارتجاع بالاكل، يحس انه اكو هارت بيرن يعني حموضة او احساس بالحرقة يصير على ريتروستيرنيوم يعني خلف عظم القاص يصعد لحد الحلق، هاي indicates الجير. القحة اذا ازدادت بالليل اثناء ما يريد ينام او لما يتمدد may be associated with GERD. نجعل السموكينج، طبعا السموكينج هو واحد من اهم التريجرز فور كف، وبهيج حالة بما انه هو الاندرلاين كوز او السبب الرئيسي للكف هو السموكينج، فاي دواء مال قحة اذا كان كف سبرسنت يعني انتتوسيف او كان اكسبكتورنت يعني مقشع، ما راح يكون ذو فائدة او ذا فائدة. ف بهيج حالة يحتاج المريض الى ريفيرال. احنا طبعا ما عندنا، يعني ما اتوقع انه عندنا بالعراق مراكز for smoking cessation، بس globally اكو مراكز for smoking cessation، فممكن انه تقنع المريض انه to quit smoking من خلال هاي الانستيتيوتس، يعني من خلال هاي المراكز، زين، او انه تقول له انه السبب الرئيسي للقحة مالتك هو السموكينج، فيعني انه تقلل السيجاريت سموكينج او تقلل عفوا من هاي الهابت، راح تقلل الكف. اذا هو يحس نفسه انه هو يعني well with a special combination مثل مجربها قبل، ماكو مشكلة انه تعطيه اياه، بس at the end of the day ما راح يتعالج. هسه عرفنا اغلب الحالات الكومن اللي ممكن نشوف بيها كف واللي تحتاج الى ريفيرال. نيجي على الميديكيشنز. اذا المريض مثل ما قلنا عابر الاسبوعين ويستخدم، مثل ما قلت لكم بحالات الاسمة، عابر اسبوعين ويستخدم كف سبرسنت او كف بريبريشن، فايضا يحتاج الى ريفيرال. effective product for similar previous كف، مثل ما قلت لكم هنا فيما يخص موضوع السموكينج، اذا صيدلاني شاف انه مريض معين شاف نفسه يستفاد على او يحس نفسه انه هو مستفاد من كف بريبريشن معين، وحتى لو انت شفته انه هاي البريبريشن هي illogical يعني غير منطقية، مثلا خلينا نقول هو عنده قحة جافة وتحس انه المريض عنده تشيستي
او عنده ويت كاف يعني برودكتيف كاف، بس هو يريد لها كاف سبرسنت ويقول لك اني هاي دائما استعملها واصير زين، فيفضل ان تعطيه اياه، يعني تصرف لي مثل ما هو يريده. ليش؟ لانه اكو تقارير هوايه دراسات حديثه شافوا انه يعني نتاج مالته شافوا انه اغلب الكف preparations هي بلاسيبو، حتى اللي بيها ادويه، يعني حتى اللي بيها اكتيف انجريدينت بالنهايه هي بلاسيبو، يعني ماكو significant changes لما المريض ياخذ او ما ياخذ ادويه او الكف سبرسنت. زين، عندنا بعض الادويه هي induce كف مثل angiotensin converting enzyme inhibitors مثل كابتوبريل، ليزنوبريل، انالابريل، بيرنيدوبريل وغيرها. هذني أدوية تستخدم بالهارت فيلير، تستخدم بالهايبرتنشن، تستخدم بالمانجمنت اوف coronary artery disease. زين، ف طبعا اكو بيها فد، يعني خلينا نقول بيها فد ملاحظة، اكو ناس يستخدمون هذني الأدوية وما عندهم كف، واكو ناس يستخدمون الأدوية ورا فترة صار عندهم كف. فخلينا نخلي فد قاعدة نتفق عليها، زين، ولو هي مو كلش 100% دقيقة يعني بالبيريدز مالتها، بس احنا حتى نكون بالسيف سايد، لانه مفعول الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيترز او الافكت مالتها انه تؤدي الى دراي كف تراكمي، يعني يبدي شيئا فشيئا. اوكي، شلون؟ الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيترز هم انهبيترز لهذا الانزيم اللي هو اسمه انجيوتنسين كونفرتنج انزيم او الاي سي اي. هذا الانزيم وين موجود؟ 90% من الكونستريشن مع هذا الانزيم او تواجده باللانج تيشو، بالبارنكايمال تيشو اوف ذا لانج. اوكي، ف هذا الانزيم بنفس الوقت هو مسؤول عن البريك داون اوف براديكينين. براديكينين هو نوع من انواع السيتوكينز اللي تؤدي الى الانفلاميشن and increased secretion production at the level of the alveoli and bronchi sorry البرونكيولز، يعني القصيبات الهوائية. تمام، يعني بالديب تيشو لانج. فبالنتيجة المريض دائما يحس انه اكو desire to cough بس ما يطلع شيء، هاي يسموها تشيستي كف. اوكي، هذا الافكت هو مثل ما قلت لكم كواليتيتيف تراكمي، شوي شوي تبدي تتجمع السكريشنز، تبدي تزداد يبدي يصعد الليفل اوف براديكينين، يبدي يصعد الليفل اوف ذيس inflammatory mediators عفوا، فيبدي المريض يقع. فشافوا انه البيريد المقنعة انه ننتظر المريض 6 اشهر، بما انه هو chronic usage راح يستخدمه for life هذا الدواء، على الاقل يعني قبل لا يتبدل في السنتين او 3 للمشكلة اللي يعاني من عندها البيشنت. فننصح المريض اول ما ياخذ العلاج انه خلال ال6 اشهر الاولى من استخدامك للعلاج اذا حسيت انه صار عندك دراي كاف ترجع للطبيب حتى يبدلك اياه. اما اذا اجى مريض يعاني من قحة وهو يستخدم اصلا الايسي انهبيتر مثل كابتوبريل، ليزينوبريل، انالبريل، فنسأله ايش قد صار لك تستعمل هذا العلاج؟ اذا قال هذا العلاج استعمله صار لي سنة، ونسأله انه هاي القحة تزامنت ويا استخدامك للعلاج، لو هاي السنة اللي فاتت كلها انت ما كانت عندك قحة هسه صارت عندك القحة، اذا كانت القحة ما لها علاقة بالست اشهر الاولى من استخدام الايسي انهبيتر، اذا القحة هاي ما يحتاج it's not associated with الكابتوبريل والزينوبريل والنيلبريل، بالحالة هاي ما نقدر نسويها ريفيرال، لازم نشوف شنو سبب القحة الحقيقي. اما اذا كانت خلال اول 6 اشهر من استخدام الايسي انهبيتر فتحتاج الى ريفيرال. لا اقول لك انه 10% بس من البيشنتس يصير عندهم قحة بسبب استخدام الايسي انهبيترز especially women، يعني خاصة الفيميلز يصير عندهم هاي المشكلة.
هنا alternatives للACE inhibitor angiotensin convert angiotensin 2 receptor blockers أو antagonists مثل فالزارتان، لوزارتان، كانديزارتان وغيرها. هاي هنا ملاحظة مو معناتها انه اني اغير العلاج، وانما حتى انت تعرف انه اكو بدائل ان شاء الله تاخذوها بالمواضيع اللي تخص الهايبرتنشن والهارت فيلير بالنظري كورس الثاني كلينيكال فارماسي. اوكي، بس انا ما اقبل اي واحد من عندكم يقول لي اذا جاني المريض عنده قحه بسبب الايسي انهبيتر مثل كابتوبريل ليزمابريل او انالبريل نقول له ايه والبديل مالته لوزارتان او فالزارتان. اكيد لا. This is a prescription only medications. اوكي زين. the anti arrhythmic agent amiodarone ايضا ممكن يسوي كف، وايضا نستخدم نفس القاعدة مال الايسي انهبيتر خلال الاشهر الاولى. نجي على التريتمنت او المانجمنت اوف كف. مثل ما قلنا انه احنا نعالج فقط اللي هي associated with viral infection. زين، فاذا اذا عبرت ال 14 يوم نعتبرها referral. زين، واي كف persist longer than 3 weeks if it has respond to OTC drugs ايضا نحتاج نسوي ريفيرال. يعني حتى لو طابت او استجابت للاو تي سي، بس الاو تي سي لما عبر استخدامك الها 7 الى 10 ايام ورجعت الكف، معناتها انه الاندرلاينج كوز او السبب الرئيسي للقحة بعده موجود، معناتها فشي يحتاج الى further investigation. نجي على المانجمنت. اكو دراج ميجرز مثل ميجرز انها مو معناتها قياسات، يعني هنا خلينا نقول اجراءات. لوزنجز اللي هي مثل ستريبسلز، اوروفار، وذني الشغلات اللي بيها منثول. زين، اللي هي soothing irritated throat اللي ممكن تكون واحدة من اسباب الكف او الدراي كف. They don't contain an active ingredient and considered to be safe in children and pregnant women. يعني في حالة التطي هاي شغلات ال pregnant أو ال children فماكو مشكلة. If recommended they should be given 3 to 4 times daily. هذا نحكي على اللوزنج. تشوف ال fluid intake مالتك لازم يكون minimum 2 liters per day، طبعا ما عدا الناس اللي هم prohibited أو عندهم fluid intake restriction مثل جماعة renal failure and heart failure، بس دول الناس لازم ياخذون fluids with caution. نجي على non prescription medications او اللي هي ال OTC management not the POM management. عندنا نوعين اساسيين اللي هم antitussives او الكف suppressants، وعندنا sorry expectorants and mucolytics، يعني المقشعات والمذيبات للسكريشنز للافرازات. فالانتيتوسيفز تذكرون عندنا مثال عليها بالكومن كولد شو اسمه الانتيهستامينز. هنا عندنا الكوداين والسينثيتيك كوداين مثل توسيران، بوموكودين، هذني ما سامر عندنا من عندها هاي كومبينيشنز بيها كوداينز. زين، طبعا الكوداين واحدة من السايد افكت مالته انه يسوي كف سبريشن اللي هو يسوي ديبريشن للريسبيراتوري سنتر بالبراين، وذاك هو خطر انه احنا الابيوز مالته او استخدامه بجرعات عالية ممكن يؤدي الى ريسبيراتوري فيلير، تتوقف عضلات يتوقف الدايفرام ويتوقف البريذنج. تمام. وايضا هو يعتبر من الادويه اللي شو اسمه اللي هي نعتبرها controlled medicines. تتذكرون المفروض يعني شفتوها بالفيديو مالت ال public health، فما تنصرف الا بوصفه طبيه. هو طبعا OTC، بس بالعراق حاليا يعتبر POM. ليش؟ لانه يصير له ابيوز.
نيجي على الدكستراميثورفان، هذا سيف وما يسوي ادكشن، وكان بي كان بي dispensed as OTC freely، ما بي اي مشكلة. هاي الجرعة مالته بالنسبة للأدولت، بالنسبة للأطفال من 5 إلى 12 سنة، بالنسبة للأطفال من سنة إلى 5 سنوات. نجي على الدايفنهايدرامين اللي هو الانتيستامين. حتقولون ليش بس الدايفنهايدرامين؟ الانتيستامينز البقية شنو مشكلتها؟ إذا تذكرون بالمحتوى الأول قلنا إنه الانتيتوسيف إفكت بالانتيستامين الفيرست جنريشن اللي هم سيديتنج أكثر من النون سيديتنج، فلذلك السيديتنج اللي هم الكلورفينرامين والدايفنهايدرامين كف سبرسنت more potent than non sedating antihistamines. نيجي على، طبعا هاي جرعة مطلوبة عندكم طلاب. نيجي على expectorants and mucolytics. expectorant المشهور هو الجوافنسين او الجليسريل جواكوليت، نشوفه بالاكسيديل ونشوفه بالبرونكيوم شراب. زين. ايضا هاي جرعة مطالبين بيها. عندنا البروموكسين اللي هو الميوكوليتيك او السلفودين ما مرة. ايضا الادوية اللي تفيدنا بالويت كاف. طبعا لوجيكالي الاكسبكتورانتس والميوكوليتكس نستخدمها للويت كاف، والانتيتوسيفز اللي هي الكوداين والانتي هيستامين نستخدمها للدراي كاف، على اعتبار ان احنا ما عندنا سكريشنز نريد نطلعها. بينما اكسبكتورانت والميوكوليتكس عندنا تشيستي كاف او ويت كاف، نريد نطلع السكريشنز حتى ما تبقى بداخل اللنج، فما تعتبر good media for bacterial growth. نجي على ال additional constituents نشوفها في بعض الشرابات. حنشوف اكو ثيوفيلين، sympathomimetics في بعض الشرابات. زين. الفائدة من عندها هنا مثلا ثيوفيلين برونكودايليتر. اوكي. الsympathomimetic these are commonly included in cough and cold remedies for their bronchodilator and decongestant actions. They may be useful in patients has blocked nose as well as cough. زين. Caution should be practiced عند المرضى اللي عندهم coronary artery disease, angina, myocardial infarction, hypertension, diabetes and hyperthyroidism. ليش؟ لأنه sympathomimetics قلنا تتعارض ويا هاي الأمراض من خلال الانكريمنت أو الزيادة بالبلد بريشر، وبالنسبة للدايابيتس تزيد عفوا تقلل الانسولين سكريشن، فتزيد الليفل اوف زي الليفل اوف جلوكوز من خلال الكاونتر اكتنج هرمونز اللي هم الابنفرين والنور ابنفرين. نجي على السيداتينج انتي هيستامينز. diphenhydramine chlorpheniramine which may be added to antitussives combination with expectorant is illogical. يعني مو مثلا عندنا سامرين بميكوليتيك وبي انتيتوسيف، فنعتبره illogical combination. ان انت شلون تنطي شيء يزيد الاكسكريجن او الاكسبليشن يعني طرد السبيوتم، بنفس الوقت اكو وياه ماده تقلل من القحار، فشي illogical. And they are effective especially if the dry cough is disturbing sleep. زين. side effects include sedation, drowsiness and anticholinergic side effects مثل dry mouth, urinary retention and constipation. وأيضا مثل ما قلت لكم بالمحتوى الأول use with collagen للناس عندهم glaucoma and prostate hypertrophy أو benign prostatic hyperplasia. أتمنى أنه تشوفون الفيديو بصورة صحيحة، وأيضا تراجعون معلوماتكم بالكومن كول لأنه هو شغلات associated ويا هذا المحتوى. زين. نعم further reading ما مطالبين بيها، بس أنا أفضل أنه تشوفوها. يعني مثلا diabetic patient اللي لازم ما ياخذون شغلات بيها شوجر، لأن أغلب الشرابات هي 85% سكروز weight by weight الكونتنت مالته
مالت الشجر. يعني فمحتوى السكر مالته حيكون عالي، فحيزيد الجلوكوز ليفل. اكو شرابات حتشوفون مكتوب عليها شجر فري، ممكن تنطيها لذول المرضى. بالنسبة للأطفال موضوع الدنتال هيلث أيضا مهم، إنه يساعدهم الدنتال كاريز بسرعة. فأيضا الشوجر كونتنت مال هاي الشرابات ممكن يزيد الدنتال كاريز. وعندكم هنا هذا الهوم وورك، المفروض انتو المطبقين تعرفون الكومبوزيشن مال هاي الأسماء التجارية وشنو استخدامها، الكوجن باستخداماتها والكونترا انديكيشن باستخداماتها. شكرا جزيلا لكم، وأتمنى لكم الصحة والسلامة الدائمة.